السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنشوف مع بعض ازاي نعمل سكرول لسكشن معين بالاي دي. تمام، يعني احنا عندنا اهو دلوقتي ناف بار فيكسد، وعايزة لما اضغط على اي لينك من دولت يروح رايح للسكشن الخاص بيه. تمام، انا هنا مجهزة اللينكات. تمام، ومجهزة الصفحة بتاعتنا علشان الفيديو ما يبقاش طويل معانا. فهنبتدي منين؟ عايزين لما اليوزر يضغط على اي لينك من هنا يروح رايح على السكشن بتاعه. يبقى اولا لازم نمسك اللينكس دي. تمام، وعشان نمسك اللينكس ديت احنا مش هنيجي ان احنا نجيب كل لينك، احنا عايزينها تبقى دايناميك. يعني ايا كان او احنا سيبنا البروجكت وجي حد بعدينا فهنحط لينكس، احنا احتاجنا ان احنا نحط لينكس. مش هروح رايحه للفانكشن اعدلها علشان اقول له لا ده في لينك تاني، طب تعالى نعمل له سيلكت. لا، تعالوا كده نروح نشوف في الجافا سكريبت هنعملها ازاي. تمام، اولا هنعمل constant links، وده اللي هيخزن لي فيه كل اللينكس اللي عندنا. تمام، فهقول له document dot query selector all. تمام، كده هيجيب لي كل السلكتور اللي ليها ايه بقى. احنا المفروض نبقى هناك حاطين لللينكس كلاس معين. تمام، فهقول له مثلا انت البتاع بتاعك سكرول تو. تمام، واروح واخده ده كله علشان احنا عايزينه دايناميك، فكل اللينكس هتبقى واخده نفس الكلاس. تمام، علشان يجيبهم لي كلهم. تمام، واروح رايح في الجافا سكريبت واقول له انا عايزه تجيب لي كل العناصر اللي واخده الكلاس دوت. تعالوا نعمل كده console دوت لوج ونشوف هو جابها لي ولا لا. نعمل انسبكت اهو. تمام، جابها لي اهو 4 عناصر وفيهم الايه دوت سكرول تو. تمام، تمام، يبقى احنا كده جبنا اللينكس بتاعتنا. طيب احنا عايزين نعمل ايه؟ احنا عايزين لما اليوزر يضغط على ده يروح رايح للسكشن بتاعه. ده هيتعمل ازاي؟ هنستخدم حاجه اسمها الداتا لينك بدل الاتش ريف في اللينك عندنا. تمام، تعالوا بس نشوف احنا هنكتب ايه جوه الداتا لينك. نحط بس الداتا لينك كله، يعني الداتا لينك هي بديل الاتش ريف. تمام، طب الداتا لينك دي هتروح لايه؟ احنا عايزين نحط هنا حاجه برضو بتساوي حاجه هنا جوه السكشن علشان يعرف ان ده تبع دوت. فاروح رايحه اقول له ان السكشن بتاعك دوت الاي دي بتاعه كذا، فاروح رايحه مدياله اي دي. تمام، فاروح مسميه مثلا سكشن 1 واسمي كل سكشن باي دي معين. تمام، علشان لازم دوت يبقى مميز عشان يبقى عارف ان ده تبع ده وده تبع ده. تمام، هنغيره سكشن 2 سكشن 3 سكشن 4، وهنروح رايحين للداتا لينك وهنقول له احنا لو في العادي لو احنا استخدمنا الاتش ريف كنا هنقول له اتش ريف بيساوي هاش الاي دي بتاع السكشن بتاعنا. تمام، هو ده البديل بتاعه ان احنا هنقول داتا لينك وهنديها جوه اسم الاي دي. تمام، اللي احنا عايزينه ان هو يبقى رايح لها، وهنسميه هنا سكشن 2 وهنا سكشن 3 وهنا سكشن وهنا هنسميها سكشن 4. تمام، كده احنا عملنا ان هو يبقى الداتا لينك اكنها بديل للاتش ريف، ان دوت هتروح لده وده هيروح لده. تمام، كل واحد هنا بس دوت 2 مش 1. يبقى كده عرفنا ان السكشن دوت لما يتضغط عليه او اللينك دوت هيروح لسكشن 1 وده 2 وده 3 وده 4. تمام، هنعملها ازاي بالجافا سكريبت؟ تعالوا كده مع بعض. كده احنا خزنا اللينكس كلها في كونستانت اسمه لينكس. تمام، احنا عايزين نجيب لينك عشان لما اضغط عليه اعمل ايفنت ليسنر عليه يبقى هو واحد بس فور اتش، فلازم اعمل عليه فور لوب علشان يطلع لي لينك منهم. فهقول له لينكس دوت فور اتش لفلي او اللي هيطلع هيبقى كل واحد فيهم اسمه ايتم. تمام،
وهتعمل لي فانكشن عليه. احنا كده كل اللي طالع لنا منه او لينك مسمينه ايتم. تمام، فاروح قايله له ان الايتم الواحد اللي هو اللينك الواحد هنحط له اد ايفنت listener اللي هو كليك، عشان احنا عايزين لما اليوزر يضغط عليه يعمل له اكشن معين، واعمل لي فانكشن معينه اللي هي ايه بقى. تعالوا كده نقول له هتعمل ايه. احنا عايزين ايه؟ احنا عايزين لما يضغط على اللينك فوق يروح نازل للسكشن تحت. احنا مستخدمين ايه؟ احنا قلنا ان احنا مستخدمين الداتا لينك ومستخدمين الاي دي، ومدين في الداتا لينك نفس الاي دي بتاع كل سكشن احنا عايزين اللينك بتاعه يروح ليه. تمام، دي هتتعمل ازاي؟ احنا في حاجه اسمها سكرول انتو فيو. تمام، دي فانكشن جوه الجافا سكريبت بتاخد اوبجكت وبتهندل حته السكرول في الصفحه. تمام، تعالوا كده. احنا كده هنا قلنا ان كل ايتم وكل لينك عملنا له ايفنت كليك. طيب احنا عايزين بقى ان احنا نخزن الاليمنت اللي هو بتاع السكشنز نفسها بتاعه الاي دي، علشان اقول له ان انت السكرول بتاعك هيروح لكذا. فهيتعمل ازاي؟ فنروح برضو عاملين كونستانت ونقول مثلا element بيساوي document دوت get element by id، عشان احنا مدينه id اساسا. الاي دي ده بقى فيه ايه؟ احنا اولا مسمين الاي دي هنا البتاع مختلف، في حاجة غلط. section 2 و 3 و 4. تمام كده، احنا هنا مدين، وكان بس السكشنز مكتوبة بطريقة غلط بس فعدلتها. تمام كده، احنا هنا section 1 هو هنا نفسه section 1. هنا احنا عايزين نعمل select للديف طب واحنا حاطين الاي دي هنا هو ده، بس احنا مرجعين عندنا الايتم يعني احنا نقدر نمسك الايتم فهنقول له ايه؟ ان الدوكيمنت دوت جيت element باي اي دي هو الاي دي بتاعه اللي هو ايه؟ اللي هو الايتم اللي هو اللينك دوت جيت اتريبيوت. تمام، عشان احنا حاطين فيه اتريبيوت بقى عبارة عن ايه؟ اللي هي الداتا لينك. تمام، يبقى كده هو رجع لي كل ديف محطوط فيه الاي دي. تمام، يبقى كده احنا جبنا السكشنز نفسه. تمام، علشان احنا الاي دي بتاعه هو نفس الجيت اتريبيوت اللي هو الداتا لينك اللي موجوده في الايتم اللي احنا مرجعينها اصلا فوق. تمام، دلوقتي هنعمل الايفنت اللي احنا قلنا عليه اللي هو element. هنعمل عليه ايه؟ هنقول له scroll into view. احنا قلنا ان هي بتاخد object. اول كي فيه اللي هو behavior ده بياخد قيمتين، يا اما اوتو يا اما سموث اللي هو بيخليك تنزل بنعومه شويه. تمام، فاحنا هنستخدم السموث بيبقى احسن طبعا. تمام، بعد كده عندنا فيه بياخد تاني كي اللي هو البلوك بتاخد الفاليو بتاعتها ايه؟ سنتر او اند او نيرست او ستارت. سنتر بيخلي لك بدايه السكشن عندك في نص الصفحه، اند اللي هو بيبقى نهايه الصفحه مع نهايه السكشن مع نهايه الصفحه، ستارت بيبقى اللي هو بداية السكشن مع بداية الصفحة. تمام، احنا عايزين مثلا نعمله سنتر. تمام، ونعمل سيف ونعمل ريفريش ونعمل ريفريش كده ونشوف. في حاجة غلط ليه؟ تعالوا كده. احنا حاطين هنا الداتا لينك. بص اللي احنا كاتبينها هنا الداتا لينك هي داتا داش لينك، وهنا احنا حاطينها اندرسكور، فلازم تبقى هي. تمام، تعالوا نعمل كده ريفرش بيسكرول. تمام، طب تعالوا كده نغير البلوك ديت نعملها ستارت مثلا، نشوف هيظهر لنا عامل ازاي. لو خدنا بالنا تعالوا كده نجرب. هو ستارت بس عشان اللي هو الناف بار محطوط فوقيه. طب تعالوا كده نجرب الاند. هو لو خدنا بالنا هيبقى نهاية السكشن هو نهاية الويندو. لو نزلنا كده ابتدى السكشن التاني.
التاني الستارت بيبقى بداية الويندو نفسه. تمام. ولو خدنا بالنا ان السموث لما نيجي نعمل سكرول بينزل بنعومة. تعالوا كده نجرب الاوتو، شوف هيعملها لنا ازاي. بص بينقل يعني يعني بطريقة مش سموث خالص ومش حلوة، يعني كيوزر اكسبيرينس مش حلوة خالص. فعشان كده احنا بنستخدم السموث، بيبقى شكلها احسن ومريح كمان. يعني بص لما يجي ينزل اهو نازل معاه بنعومة جدا. بس كده. وبكده يبقى الدرس معانا خلص، ويا رب يكون الدرس بسيط. ولو في اي حد عنده كومنت ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.